من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. سبحان الله سبحان الله. إن ربي لسميع الدعاء. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. سبحان الله سبحان الله. ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. سبحان الله बहुत कर सको क्या बात है बहुत खूब कर सको बहुत खूब. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان الله. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا. سبحان الله. الله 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 الله.
ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين سبحان الله ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين سبحان الله ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب سبحان الله صدق الله